بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم ما عملت في هذه السنة مما نهيتني عنه ولم ترضه ونسيته ولم تنسه وحلمت علي بعد قدرتك على عقوبتي ودعوتني إلى التوبة منه بعد جرائتي على معصيتك اللهم فإني أستغفرك منه فاغفر لي وما عملت فيه من عمل ترضاه وبعدتني عليه الثواب فأسألك اللهم يا كريم يا ذا الجلال والإكرام أن تقبله مني ولا تقطع رجائي منك يا كريم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ما عملت في هذه السنة مما نهيتني عنه ولم ترضه ونسيته. ولم تنسه وحلمت علي بعد قدرتك على عقوبتي ودعوتني الى التوبة منه بعد جرائتي على معصيتك اللهم فاني استغفرك منه فاغفر لي وما عملت فيه من عمل ترضاه ووعدتني عليه الثواب فاسالك اللهم يا كريم يا ذا الجلال والإكرام أن تقبله مني ولا تقطع رجائي منك يا كريم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم ما عملت في هذه السنة مما نهيتني عنه ولم ترضه ونسيته ولم تنسه وحلمت علي بعد قدرتك على عقوبتي ودعوتني إلى التوبة منه بعد جراءتي على معصيتك اللهم فإني أستغفرك منه فاغفر لي وما عملت فيه من عمل ترضاه ووعدتني عليه الثواب فاسالك اللهم يا كريم يا ذا الجلال والاكرام ان تقبله مني ولا تقطع رجائي منك يا كريم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، اللهم ما عملت في هذه السنة مما نهيتني عنه، ولم ترضه ونسيته ولم تنسه، وحلمت علي بعد قدرتك على عقوبتي، ودعوتني إلى التوبة منه بعد جرائتي على معصيتك اللهم فإني أستغفرك منه فاغفر لي وما عملت فيه من عمل ترضاه ووعدتني عليه الثواب فأسألك اللهم يا كريم يا ذا الجلال والإكرام أن تقبله مني ولا تقطع رجائي منك يا كريم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ما عملت في هذه السنة مما نهيتني عنه ولم ترضه ونسيته ولم تنسه. وحلمت علي بعد قدرتك على عقوبتي ودعوتني إلى التوبة منه بعد جرائتي على معصيتك اللهم فاني استغفرك منه فاغفر لي وما عملت فيه من عمل ترضاه ووعدتني عليه الثواب فاسألك اللهم يا كريم يا ذا الجلال والإكرام أن تقبله مني ولا تقطع رجائي منك يا كريم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم ما عملت في هذه السنة مما نهيتني عنه ولم ترضه ونسيته ولم تنسه وحلمت علي بعد قدرتك على عقوبتي ودعوتني إلى التوبة منه بعد جراءتي على معصيتك اللهم فإني أستغفرك منه فاغفر لي وما عملت فيه من عمل ترضاه وبعدتني عليه الثواب فأسألك اللهم يا كريم يا ذا الجلال والإكرام أن, تق أن تقبله مني ولا تقطع رجائي منك يا كريم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، اللهم ما عملت في هذه السنة مما نهيتني عنه، ولم ترضه ونسيته ولم تنسه، وحلمت علي بعد قدرتك على عقوبتي، ودعوتني إلى التوبة منه بعد جرائتي على معصيتك اللهم فإني أستغفرك منه فاغفر لي وما عملت فيه من عمل ترضاه وبعدتني عليه الثواب فأسألك اللهم يا كريم يا ذا الجلال والإكرام أن تقبله مني ولا تقطع رجائي منك يا كريم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم